السلام عليكم الغزالات، مرحبا بكم في فيديو جديد في القناة. المهم اسمحوا لي على التأخير دائما، لأن كما كتعرفوا الظروف وهذا الجو هذا ديال البرد والشتاء يعني كما كتعرفوا. المهم اليوم غادي نشارك معكم الدرس الثاني في تعليم النقش، يعني اش من إبرة تستعملوها، وخلينا هذيك المرة يعني كيفاش تخرجي الهواء من الإبرة. المهم خرجناها بديك الطريقة. فهنا كتجي يعني هنا دابا أنا غادي نخدم معكم بهذا الراس الغليظ، يعني الغوز اللي موجود في جميع المحلات التجارية وفي جميع المناطق المغربية. يعني هذا ما كتلقاوش معاه مشكل، ماشي بحال الريوس الآخرين كتلقاو مشكل، خصكم تمشيو بالضرورة عند شي واحد مختص اللي كيبيعهم. المهم هنايا كما كتشوفوا يعني هذا الراس الغليظ براسو تقدري تتحكمي فيه، تخرجيه خط رقيق كيف ما تقدري تخرجي فيه خط غليظ. وهنا راه كنوريكم يعني الخطوط كما شفتوا يعني معايا. يعني فاش كتهزي الإبرة على اللحم كيعطيك خط رقيق، وفاش كتلصقي داك الراس ديال الإبرة على اللحم كيعطيك خط غليظ. يعني نتي حاولي فاش تكوني كتنقشي مثلا النقش الفاسي ولا داك النقش اللي خصو يكون رقيق، دائما تهزي الإبرة بزاف على اللحم باش كيعطيك داك الخط رقيق. أما بالنسبة ملي كتبغي تعمري يعني شي نقشة غليظة، فأنتِ كتحطي ديك الإبرة على اللحم باش كتخرج لِك ديك النقيشة غليظة. وبالنسبة للبنات اللي يلاه مبتدئات يعني أول مرة غادي يشدو الشوكة، فضروري غادي تبقى ترجف ليكم يدكم شوية، ولا تعكس لكم مثلا الشوكة، ولا ما غاديش تعرفوا واحد النقشة مضبوطة في الأول. يعني ضروري غتعلموا مثلا بهاد الأشياء، بحال دابا تبقاي ديري خط، ديري دائرة، ديري وريضة، وانتي غادا وانتي كل مرة على مرة كتعلمي شكل جديد. يعني على ما كتلقي يدك في الإبرة مزيان، وعاد ديك الساعة كدوزي يعني لتطبيق الأشكال. فهنايا غادي نبدل معاكم الراس ديال الشوكة. غادي نجيبو هذا ديال اللي كيكون كيتباع مع الإبرة ديال الدجاج. طبعًا هذا خص ضروري تكون الحنة مصفية، لأن كما كتشوفوا يعني كيخرج الخط رقيق بزاف. يعني إلا ما صفيتيش الحنة أولا ما غربلتيهاش في الأول قبل ما تخلطيها، راه كتلقاي معاه مشكل. يعني ضروري الحنة كتخنق لك في هاد الراس. وحتى بالنسبة لهاد الراس يعني حتى هو كتحكمي فيه، تخرجيه رقيق أو تخرجيه غليظ كيف ما قلت لكم من قبل. إلا حطيتي الإبرة على اللحم راه كيخرج غليظ، وإلا بعدتيه يعني بحال هكا هاد الخطوط ضروري كتهزي الإبرة على اللحم باش كيخرج لك الخط رقيق. وبالنسبة لديك الوردة اللي شفتوها من قبل، يعني في ديك فاش كتكوني كدوري يعني كتعمري تبركي على الحنة مزيان، وفي نفس الوقت كتكوني حاطة الراس ديال الإبرة على اللحم باش كيخرج غليظ. هانتوما كما كتشوفوا ندير معاكم دابا في هاد الزيكزاك هذا، يعني خطوط من الرقيق حتى للغليظ، غتشوفوا كيفاش غادي وكيغلاض. يعني انت كتحكمي في الحجم اللي بغيتي ديال الخط. وبالنسبة لهاد الراس راه الرقم ديالو 20، يعني ممكن تستعملوا رقم 18 حتى هو كنشوفو يعني كيخدموا به بزاف. فأنا هنا كنخدم يعني بهاد الرقم ديال 20، ولا عندي 0.9 حتى هو رقيق بزاف. ووصلنا لآخر نهاية الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم واستفدتوا معايا من المعلومات. وإن شاء الله مازال نعطيكم فيديوهات وحدة أخرين يعني على معلومات، وإلا عندكم شي أسئلة كتبوهم لي في التعاليق.